صباح الخير. اليوم يوم سبت، اليوم في علي شغل فعلي اطلع كمان شوي، بس قبل ما اطلع حابة اورجيكم بالضبط ايش اللي لبسته. اذا هاي هذه لبستي، لابسة اليوم السنسال اللي اشتريته من AliExpress، برضو لابسة هاد اللي هو من dresslink.com، لابسة tank top أبيض وبرضو بنطلون أحمر، وبرضو لابسة اللبوات اللي هم من dresslink.com. اللبس كتير عجبني وبنفس الوقت كتير حبيتها، فحبيت أورجيكم بنفس الوقت أنا لبستها. وهيني هلا بالشغل. وهو اذا الاشي الوحيد اللي مش عاجبني بشكل اليوم عدم المكياج، بس برضه بنفس الوقت هي رمضان ف no problem، مش مشكلة، بمرقها بس برمضان it's okay. مع اني متعودة يعني انا ما اكونش حاطة مكياج او ما اكونش حاطة مكياج لمدة حوالي شهر كامل، غريب بالنسبة لي لانه انا عادتي بحط مكياج خلينا نقول مرة بالاسبوع او مرتين بالاسبوع، بس انه اضلني هيك كل الاسابيع غريب علي كثير. حطيت مكياج على ما اعتقد اول ما كنت بدي اعمل بالفيديو مع اخواتي لتبعت الاخوات بالواقع وبالخيال، ومن وقتها بعدين اليوم الثاني ما قمتوا من وجهي، فبالنهاية ضلوا على وجهي واضطريت اني اطلع برا واروح اجيب اغراض من البريد واطلع مع اخواتي اعمل shopping صغير للبيت. وتذكرت اليوم لازم برضه اروح اعمل shopping للبيت كمان مرة لانه العصير خلص واحد. ايش كمان ضل علي؟ مش عارفه صراحة ايش بدي اكل اليوم، فكري اكل اليوم سوشي لانه نفسي بسوشي، بس المصيبة مش عارفه اذا في عنا الخضرة لحتى اعمل السوشي، فاليوم رح اضطر اروح واشوف بالضبط وين الخضرة. لازم اروح اشوف بالضبط ايش اللي محتاجت له. وهيني لابسه اواعي الشغل. وهو اذا لاحظت اشي حلو بجنن، هلا صار هو roots، مش عارفه شو بالضبط اسمه بالعربي، هو وين ببلش الشعر من هون. انا من عادتي لما يكون كثير مزيت بكون كثير لونه على هيك كثير غامق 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 وما بيشبه شعري بالمرة. فالحلو بهاي الفترة انه حطيت زيت عليه ورجع لونه على طبيعته، الحمد لله رجع طبيعي وبجنن، حبيته كثير فحبيت احكي لكم عن المعلومة. اذا كثير منكم بتسالوني اذا انا صبغة شعري. okay، اولا انا حقيقي حقيقي شعري لونه اشقر، ولكن اللي انا بحب اسويه بحب اصبغ بس الاطراف اللي هي الشقة، وبعدين ازود عليه شوي كم من غسلة اشقر بزيادة، انه كم من غسلة هيك اشقرها اكثر واكثر لانه بحب هيك اللون الاشقر يبرز اكثر اشي. هذا اكثر اشي بعمله بالصيفية. اذا كانت الدنيا شوب ولاحظت انه بنفع اطلع برا وبتكون الدنيا يعني انه بنفع اشقر شعري اكثر، اللي بسويه بحط ليمون وبعدين بشقره. اذا بدي اشقره باوقات الشتوية او بدي اشقره كثير كثير بالصيفيه، بنفع اروح عند مرة وتقدر تساعدني يعني انها تعمل شعري، اروح على الصالون وتساعدني بهي الشغلة. وهيني هلا جاهزة لحتى اروح، ففكرة اروح كمان شوي او كمان 5 دقائق، واحدة بنتين. على فكرة أنا وإينار لابسين نفس البوت، بس لعلمكم. صدفة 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 وحياة الله ما اشتريناهم مع سوا. أريج رح تكون غاد. لا هاد مش أريج. قصدي والله العظيم ما كان قصدي. تعي دخلي اجريك معي أو حب غيري ست في عمري خيال. عذرا لقساوة المشهد، أنا ما راح أقدر أضل. لماذا؟ منظر زي المتين. يا أختي طلع منظري مش حاطة لا مكياج ولا إشي. يلا امشي امشي. هيني وصلت على البيت ويا الله شو شو شوب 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 مش طبيعي اليوم شوب. حبيباتي وحبايبي، حابة أشكركم كتير على 190 ألف subscriber. شكرا شكرا حبيباتي وحبايبي، شكرا قدرنا نوصل ل 190 ألف، وإن شاء الله بنفع نوصل ل 200 ألف قبل رمضان يخلص وقبل العيد، فإن شاء الله إن شاء الله نقدر نوصلها. وشكرا كتير، شكرا شكرا، بحب أشكركم مليون مرة، شكرا كتير لأنكم جد قربتوا تحققوا حلمي الكبير، فشكرا حبايبي، شكرا كتير. هينا هلا عم نحضر بالطاولة، بس في مشكلة واحدة هلا، بدي أعرف إذا الكولا نباتي أو مش نباتي، فبدي هلا أفتش على الإنترنت. طلعوا ما صغير المجدرة. مسكاها. okay اذا هلا دورت على بحث اللي بورجوا انه اذا كوكا نباتي او لا، وبقولوا انه معظمه نباتي، بس برضه في كم من شركة من كوكا كولا مش نباتية، فلحد الان مش عارفة اي وحدة هي. اللهم إني لك صمت بك آمنت وعليك توكلت برزقك أفطرت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله الله أكبر. وهلا بدي أبلش بتحلية اليوم. وهو وصلنا ل 40,000 follower على الانستغرام. إذا أنتم مش متابعين على الانستغرام روحوا هلا وتابعوني على الانستغرام. يلا يلا يلا. بك يا رجل أرانب. Brian looks pajamas because what she's wearing doesn't No, go. it looks really nice. Okay, to the right. Look at us, we're like disco lights. Wait, wait, تعي. It's like walking. Oh my god, look at them. They're like, what do you call it? They're like glow bugs. هي كسرت وشوف واحدة من ال subscribers. هاي ميراج، ياسمين وماما برضه نفس الوقت طلبوا كنافة. شكلها زاكية. هو هيك، هو هيك دايما. What, what's up? إذا هلا كنت عم بتمشى لقيت تنتين من ال subscribers. حبيتي تحكوا أسمائكم؟ حبيتي تحكوا أسمائكم؟ شيماء. شرفنا حبيباتي. نشوفكم. bye. إذا كنت عم بمشي كمان مرة ولقيت كمان subscriber. هاي من الأرض على البناء. إذا أنا هلا ببلدة تانية وبس حابة أفهم شغلة. هلا بديش أحكي بالضبط بأي بلدة أنا، بس ممكن أفهم ليش يعني حياتهم كأنهم ما شافوا بنت. يعني الصراحة كأنه هون حياتهم ما حتى اطلعوا على بنت، صح؟ بعلي يعني بمشي بالشارع، يعني عدم مؤاخذة، مش يعني انتم بتشوفوني يعني على فلوجات بكون لابسة اشياء يعني لزوم بفهم، اما هون لابسة يعني اشي مش طبيعي، وبرضه البنطلون بنفس الوقت فضفاض. هلا سؤال، انت يا سيدي ليش بتعلق؟ انت شو جابك بالموضوع؟ انت كيف اصلا طلعت علي؟ كيف لقيتني من بين كل هدول البنات وبالنهاية تقدر تعلق؟ اخيرا وصلنا البيت، اخيرا الحمد لله الحمد لله الحمد لله وصلنا على البيت. حابة احكي شكرا لكل البنات اللي شفتهم اليوم، كتير كيفت، كتير من ال subscribers شفتهم الليلة وبرضه اليوم، كيفت كتير على هاي القصة، كتير حبيت هذا الشي. اليوم كان بجنن، ما عدا طبعا الشباب اللي بهديك البلدة، مش عارفة ايش اللي صاير فيهم. الدنيا رمضان والصراحة مش عارفة ليش هيك كلامهم. يعني يعني okay بعرف كيف اسكت انا بني ادم بحكي كلمة بسكته بكلمة، بسكت وبضله ماشي. هاد لا بسكتوش، يعني حتى اذا انت مطنشهم وماشي بالشارع ما بتركوك، بضلهم لاحقين وراك وبيحكي كلام كلام كلام. يعني بديش احكي عن كلهم لانه في اكيد ناس يعني ضلهم ماشيين وما لهمش دخل بالموضوع، بس يعني اللي غادوا اللي كانوا يتاجروا والمصير الموضوع يعني انه انا كنت اكتر اشي يعني الاغلبيه كنت رايحه غاد لحتى اورجي انه يعني انه الناس تطلع برا وتروح تشتري، sorry، يروحوا يشتروا يعني اغراض عربيه، لانه كتير عم بيساعدوا يعني الاحتلال اكتر من الناس العرب، ولاحظت انه معظم العرب عم بيطلعوا من هديك البلدان بهذا السبب، لانهم مش لاقيين شغل، مش لاقيين اشياء، مش عم بيجيبوا مصاري. فحكيت بدي انزل غاد نروح نساعد مجتمعنا، بس انا ما بعرف. فكري انه هلا يعني يمكن ماخذ الوضع كتير over، يمكن تحكوا انه هلا ماخذها بدراما. انا بحياتي ما حدا حاول ينزل قيمتي للدرجة او يحاول يضله يحكي ويحكي كأني يعني بضاعة. هاي هو يعني هاي الكلمة، كأني بضاعة او كأني لحمة ما شافهاش بحياته، يعني ممكن تتاكل. هاد شي قرفني، اشي مش طبيعي كتير، مش شوي، كتير يعني كتير. انا متاسفة، بس بنفس الوقت بدي احكي لكم كل اشي اللي صار معي واحكي لكم بالضبط ايش اللي صار. ممكن بكرة اهدى شوي عن الموضوع، ممكن تلاقوني بكرة انزل بنفس المنطقة اللي نزلت عليها، بس كنت بدي احكي لكم هاي الشغلة فخبركم عنها برضه بنفس الوقت. ماشي حبيباتي وحبايبي، حابة انهي الفيديو هلا واحكي لكم بحبكم، بعشقكم، بموت عليكم. رمضان مبارك، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة. bye bye. الليلة عند ستي، هتورجيكم بالضبط على ايش كنا نايمين. هاي بالضبط اللي كنا نايمين عليه انا وميراج قبل شوي. اخ يا ربي، بعدي نعسانة بس لسه بنفس الوقت علي اطلع. هاي احنا هلا طالعين مع سوا، فبنشوفكم وانت ليه؟ كسرت الفضة.